الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء لا والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب. أيوة سجل سلمنا على العمري والنبي شيخ محمد نورنا مولانا حمادي كنا هنبقى معاكم يا عمري كنا ننفخوكم النهارده. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. يرضى عليك. حاج فهيم يقولون آمنا
امبراطور الفراش الحاج حبش الجندي منورنا منورنا والله، وحشنا غرباوي. والراسخون في العلم يقولون آمنا به. صلى على سيدنا النبي. كل نورنا يا عمدة، نورنا والله. صلى على سيدنا النبي. ما يذكر إلا أولو الألباب. حاج فهيم. يا رب امين يا رب. ربنا